أرفعك فوق الكل، أرفعك عليا فوق الكل، أرفعك فوق الكل، أرفعك فوق الكل، أرفعك فوق الكل، أرفعك عليا فوق الكل، أرفعك فوق الكل. أوبا للرب إلى هنا الكائن والذي يأتي،
هو ربنا ومليكنا المجيد الساكن وسط سفح شعبه. فالناس تلاه الآن قديم، من مثله قد ساحق الشيطان. يعيننا يعطينا الانتصار، فلنهتف له القوة المتفتح
ليس لنا يا ربنا
قدامي أنا برتاح، أنت بتمحي أي مشاكل كل جراح. لما يسأل وجهك قدامي أنا برتاح، أنت بتمحي أي مشاكل كل جراح. وتبقى رفيق الليل لو مشواري طويل، تجي تطمن مش بتخمن فيا أي فتيل. قلبك فيا رحيل طول الرحلة عظيم، سوقف جنبي مش بتسيبني يا قدر يا كريم. وتبقى رفيق الليل لو مشواري طويل، من مش بتخمن فيا أي فتيل. لما الموجة بتعلى عليا وانا مكسور، انت معايا مش بتسبني لحظة اخور. بتشجع وتعيد اللي يفرح وانا شيل وسط الموجة. لما الموجة على عليا ترفع نفسي أو الأرض الهور، بتشجع وتعيد لي أفرح وأنا شيل وسط الهوجة. لما الموجة على عليا تزيد ابتسامتك أرض البور، حبك غير وقلب كل الماضي معاه. قلبك تحملني وذنبي كمان محاه. حبك غير وقلب كل الماضي معاه. قلبك تحملني وذنبي كمان محاه. مت عشاني مات قمت وقمتي معاه. الهم سببت دمي حبك روي بهار. كتبت يا عمر جديد تبكت من الخير. أنا ديومك أنا رح أقول لك بيخلتني سعيد. قمت عشاني نار قمت وقمت معاك. شد الهم سببت دمي حبك روي كل يوم بشوف أمور كلمت قلبي فيها نسيم. فاكر في يوم أمسك يوم أنا راجع تاني وأنظر ملايين. واقف على الأسوار وبنادي يسوع بإيماني وبأغاني بكلامي وترنيماتي. أعلاني أنا حرجع لك من تاني، أنا راجع لمكاني واقف على الأسوار.
صلي فاكر رسالتي واتعلم ربي تاني الانتظار احيا شهادة بالحق ارادة وتفيض حياتي دايما بالثمار يسوع المسيح بإرادة الله وتيموثاوس أخونا القديسين والإخوة المؤمنين بالمسيح في قرصي نعم لكم وسلام من الله أبينا ورب يسوع المسيح. نحن نشكر الله وأبو ربنا يسوع المسيح مصلين دائما لأجلكم بعدما سمعنا عن إيمانكم في المسيح يسوع وعن محبة لديكم لجميع القديسين من الرجاء المحفوظ لكم في السماء الذي أنتم سمعتم به من قبل في كلمة الحق كلمة حق الإنجيل الذي أتى إليكم كما في كل عالم ويؤتي بثمر كما فيكم أيضا منذ اليوم الذي سمعتم فيه عنه وعرفتم نعمة الله بالحق كما تعلمتم إيبافراس أخينا العزيز أبشر لنا بالخدمة الذي هو لكم خادم أمين للمسيح والذي أعلن لنا محبتكم في الروح ذلك السبب نحن أيضا منذ اليوم الذي سمعنا فيه بذلك لا ننقطع عن الصلاة لأجلكم مجتهين أن تمتلئوا بمعرفة مشيئتي في كل حكمة وإدراك روحي لكي تسلكوا باستحقاق الرب إلى كل المسارات مثمرين في كل عمل صالح ونامين في معرفة الله متقوين بكل قوة حسب قوته المجيدة إلى كل الصبر وطول البال مع الفرح معطينا الشكر للآب الذي جعلنا مستحقين أن نكون مشاركين في ميراث القديسين في النور الذي أنقذنا من قوة الظلام وجلبنا إلى ملكوت ابنه الحبيب الذي لنا فيه لنا الفداء بدمه الغفران الخطايا الذي هو صورة الله غير المرئي بكر كل خليقة لأنه به خلقت كل الأشياء التي في السماء والتي على الأرض مرئية أو غير مرئية إن كانت عروش أو سلاطين أو رئاسة أو قوات أو رئاسات أو قوات كل الأشياء قد خلقت به وله وهو قبل كل الأشياء كائن وبه كل الأشياء تكون وهو رأس الجسد الكنيسة الذي هو البداية بكر القائم من الأموات حتى يكون له التفوق في كل الأشياء لأنه قد سر الآب أن يحل فيه كل الملء وصانع السلام بدم صليبه أن يصالح به كل الأشياء مع نفسه به أنا أقول إن كانت أشياء على الأرض أو أشياء في السماء وأنتم الذين كنتم متقتربين وأعداء في أفكاركم بأعمال الشريرة قد صالحكم الآن في لحم جسده بالموت لكي يقدمكم مقدسين وبلا عيب وبلا عيب أمامه إن كنتم تستمرون في الإيمان متأسسين ومتأصلين وغير مزاحين عن رجاء الإنجيل الذي سمعتموه والذي بشر به لكل خليقة السماء الذي له أنا غبولوس أصبحت خادما الذي أفرح الآن في ألامي من أجلكم وأملأ جسدي بآلام المسيح من أجل الأشياء الناقصة من جسدي أي الكنيسة التي لها أنا أصبحت خادما حسب تدبير الله المعطى لي من أجلكم لتتميم كلمة الله أي السر الذي كان مخفيا
منذ أزمنة ومنذ أجيال، ولكنه الآن غير عند قديسيه. يريد الله أن يعلن لهم ما هو غنى مجد سره بين الأمم، أي المسيح فيكم رجاء المجد، الذي به نكرز محذرين كل رجل وعلم كل رجل بكل حكمة لكي نقدم كل رجل كاملا في المسيح يسوع. أي بأجله أنا أيضا أتعب مجاهدا حسب عمله الذي يعمله في بقدرة. أتحبني؟ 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 أكثر من هؤلاء من قلبك والأحشاء، وإن أنكرتني سأظل واقفا هنا منتظر الرجوع. إني رأيت الدموع ولا تنسى أني محبك ومخلصك أكثر من هؤلاء من قلبك والأحشاء، وإن أنكرتني سأظل واقفا هناك منتظر الرجوع. إني رأيت الدموع ولا تنسى أني محبك ومخلصك يسوع. تحبني؟ لا تخجل من أثام أو تخشى من ضرر، من نظروا لي استناروا وبدت رمال. إن فازت الوعاء وإن فقدت الرجاء ففتيلة لا أطفئ الألف. لا تخجل من أثام أو تخشى من غرر، من نظروا استنار بدلت عمال. درجة ففتيلة لا أطفئ فهالألم أحبك.
قلبي من كل قدرتي، فحبك أسراري وذاب قساوتي. خذني عند الصليب حيث الدم سكين، فلا أقدر إلا أن أجدو دمي. المصروف وبحب عايشين في العالم،
لكن بكره كل خطيه متعه غريب ولا تيوب. أعطيك ليلي والنهار،
سيدي بردي وثيقتي يا غامض سلام طريقي غربتي عدت تائها أعيد لي بصيرتي ففي طريقي غربتي عياك تحمي خطوتي إياها وعين دولي بصيرتي لك يا سيدي يا بسمتي أقدم تسبيحتي كل طير في السماء وكل عشب قد نمى والطهر في أغصاني أعظم التسليمات يا الله الحي أشكرك يا قدوس يا الله صالح الله.